السلام عليكم إخواني في الله. كالمعتاد يوميا وصفات بسيطة في متناول الجميع بمكونات بسيطة، متوفرة في السوق، متوفرة في الطبيعة. يعني وصفات شبه مجانية لعلاج عدة مشاكل وأمراض تصيب بعض الناس، يعني سواء رجال، نساء، أطفال، بمكونات الحمد لله متوفرة في الطبيعة، متوفرة في السوق، بأماكن يعني بثمن بخس. وإن شاء الله اليوم إن شاء الله جيت نهضر على مشكل يصيب كثير من الناس، وخصوصا في هذا العصر. مشكل آه الربو، أو بما يسمى بالعامية المغربية الضيقة. آه كما تعلمون إخواني في الله أن بعض الناس يعانون من مرض الربو، لازم أو بما يسمى بالدارجة العامية الضيقة، وخصوصا في المدن الكبرى. وهناك بعض الناس لا يستغنون عن استعمال آه، ذلك البخاخ، يعني يحملونه مع يوميا. وإن شاء الله اليوم جيت نشارك معكم بعض الوصفات سهلة وبثمن زاهد وبمكونات بسيطة في متناول الجميع بإذن الله. كما تعلمون إخواني في الله، يعد الربو حالة تضيق فيها المسالك الهوائية، وتتورم وتفرز المزيد من المخاط، وهذا يمكن أن يجعل التنفس صعبا ويثير السعال والأزيز ضيق التنفسي. هذه يعني نظرة بسيطة على الربو وتأثيره على صحة الإنسان. الموضوع اللي نتكلم عليه اليوم إن شاء الله هو الربو المصحوب بالسعال، والسعال الديكي، ونفت الدم، يعني إخراج الدم. آه يعني كما قلت وصفة هما وصفات لعلاج الربو المصحوب بالسعال، السعال العادي والسعال الديكي ونفت الدم، إن شاء الله بمكونات بسيطة ومتوفرة في السوق بثمن زاهد بإذن الله. الوصفة الأولى تتكون من هذا النبات أو من هذا الزهر. هذا الزهر يسمى الأقحوان، أو كما يقولون البابونج، لا كامومي، وعنده عدة مصطلحات. هذا الأخير متوفر، يعني تجده في الحدائق، يمكن غرسه عندك في المنزل، وكذلك موجود عند العطارة. وهذا الأخير يمكن استعماله على هذه الطريقة أو يابس، يعني ليس هناك مشكل، وإنما هو مفيد جدا. الوصفة الأولى التي يعالجها هذا الأخير، هذا الأقحوان أو هذا البابونج أو لا كامومي، هذا يعالج الربو والسعال، يعني الربو المصحوب بالسعال ونفت الدم. تعالج هذه النبتة البسيطة المتوفرة في الحدائق أو عند العطار. عند العطار تكون يابسة، هي الأخرى مفيدة جدا. على أي، يفيد في الربو المصحوب بالسعال ونفت الدم بشرب الماء المطبوخ في الأقحوان 3 مرات في اليوم، مقدار نصف كأس، ويمزج مع الطبيخ قدر قليل من الزنجبيل. لحظة، كما قلت إخواني في الله،
كما قلت يعني يفيد هذا الأخير الأقحوان في علاج الربو والسعال ونفس الدم. يشرب الماء المطبوخ في الأقحوان 3 مرات في اليوم مقدار نصف كأس، ويمزج مع الطبيخ قدر قليل من الزنجبيل. بمعنى هذا الزنجبيل تأخذ كمية من هذا الأقحوان أو البابونج أو الكامومي، تضعها في الماء في إناء كبير مقدار يعني على حسب يعني كل يوم يعني تأخذ هذه الكمية، وتأخذ قليل من الزنجبيل مقدار هذا المقياس أو نصفه، ويطبخ مع الأقحوان أو لاكامومي أو البابونج. يطبخان لمدة 10 دقائق يعني في لتر من الماء، ويشرب منه 3 مرات في اليوم يعني مقدار نصف كأس. أظن أن الوصفة سهلة ومفهومة بإذن الله. يعني تأخذ الأقحوان تضعه في الماء في إناء من الماء مع قليل من الزنجبيل، يطبخ الجميع ثم يصفى، يشرب 3 مرات في اليوم يعني في الصباح والظهيرة وبالليل المساء يعني مقدار نصف كأس. فإنه مفيد جدا للربو المصحوب بالسعال ونفس الدم. إن شاء الله نمر الوصفة الموالية للربو المصحوب هو الآخر بالسعال. الوصفة الثانية إخواني في الله لعلاج الربو المصحوب بالسعال، سوف نحتاج إلى مكونين: الزعتر والتين المجفف يعني بالعامية المغربية الشريحة. يطبخ الزعتر مع التين الجاف أجزاء متساوية، فإنه يحلل الربو والسعال وعسر التنفس. يواظب المريض على ذلك بشربه لعصير الحاصل من الطبخ. بمعنى نأخذ كمية من الزعتر وكمية من التين المجفف يعني أجزاء متساوية، نفس المقادير سواء بالنسبة للزعتر أو بالنسبة للتين، يعني مقادير متساوية. لو أخذنا ربع كيلو نأخذ ربع كيلو، نصف كيلو نصف كيلو، أجزاء متساوية. نقوم بطبخها. يطبخ ويشرب منه المصاب، يشرب عصير يعني لما نقوم بطبخ الزعتر مع التين في مقدار من الماء مثلا لتر من الماء، يصفى ويشرب المريض من هذا الماء، ما يعني يقسمه في اليوم، فإنه مفيد جدا. فإنه يحلل الربو والسعال وعسر التنفس، يعني يعالجه من الربو والسعال وعسر التنفس، ويواظب على ذلك فإنه يشفى بإذن الله. أظن الوصفة سهلة وواضحة وضوح الشمس. الزعتر والتين أجزاء متساوية، يطبخان ثم يصفى، يشرب منهم المصاب بالربو والسعال، فإنه يحلل الربو والسعال وعسر التنفس، ويواظب المريض على شرب عصير يعني طبيخ هذا الزعتر والتين، فإنه يشفى بإذن الله. نمر إلى الوصفة الموالية بإذن الله. عدنا الوصفة الموالية
لمشكل الربو. وهنا سوف تكون الوصفة الربو المصحوب بالسعال الديكي، أو الربو والسعال الديكي. يعني سبحان الله، يعني علاجه بهذا: فص توم، فص توم، فص توم، فص توم. يعني كل إنسان يتوفر على هذا الفص، يتوفر على التوم في منزله. يمضغ فص من التوم النيء بين الأسنان ببطء، فإنه مفيد في توقيف أزمة التنفس وحالة الربو والسعال الديكي. سبحان الله. المصاب بالربو المصحوب بالسعال الديكي يأخذ فص توم نيء يمضغه بين أسنانه ببطء، فإنه مفيد في توقيف أزمة التنفس وحالة الربو والسعال الديكي. هذا الفص فيه فوائد كثيرة لمشكل الربو والسعال الديكي. وللقضاء على رائحة الثوم تمضغ بضع وريقات خضراء من نبات أخضر، وكذلك ويشرب مقدار أكواب في اليوم، صباحا وظهرا ومساء. يعني الإنسان من يدير الوصفة هذه يشرب الماء، يعني كوب في الصباح وكوب في المساء وكوب في هذه. يعني الماء جيد للصحة. وصفات سهلة في متناول الجميع بمكونات بسيطة منزلية وفعالة. أسأل الله العفو والعافية للجميع، ولا تبخل بالاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ونشر الفيديو قدر المستطاع لتعم الفائدة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.